لقيتي هادي؟ ما لقيتهاش، حيدتها. ولا من حيدتها؟ واحد السيد من الصباح هو مستاسيوني عندي ما بغاش يخلصني. واش غدير بها؟ ونخليو عندنا ما تعرف يسهل الله ونشريو طوموبيل، بعدا تكون عندنا رويده سوكو. ياك؟ انت حصلتي. وتخلصني ودير الرويده ديالك، مالك كتخلعني؟ انا راه مريض فيا فقر الدم. انت باش نخلصك وانا مستاسيوني طوموبيل حدا داري؟ واش هذيك دارك؟ وقتي تقول انا راه ما يسحابنيش. اسيدي الله يسامح في الطوموبيل، حنا راه جيران، خلصنيها في ال pneu وديه. هو ما قال لك حتى كلمة العيبه الحاج. واخا عليك. وتسير جري طوالك. فاتي فين هما دوك الصابوات ديالك؟ ولاش بغيتيهم؟ باش هاد المرة اللي ما خلصنيش نركب ليه صابو. وسير قهرتيني، دخل، ما خليتي حتى حد في التقار. وشوفي قليل والشفار حديه. اشكون تما؟ واش صلاح حتى اليوم اخويا ما ناويش ترقد؟ وادو شكون يحداهم؟ اه ويلي انت مدخل ليا المطر للدار وزايدها كطيب وحاط البوطه، باغي تشعل فينا العافية ب l'essence. لا هادو راه مازوت، وانت شكون باقي قد يدير l'essence في هاد الوقت؟ راه هلكني البرد في الزنقة وقلت نطلع للدار. وشتي هاد الماطر راه كلهم بريبارين باش يديوهم ليك. لا باش يديو السيكان. وانا والله ما هو سهل. وهي يا بلاتي يا هو هيا وهرسوا اخويا هرسوا. يا نوي يا نوي وحداني. السلام عليكم. وعليكم السلام. جينا نقطعوا عليكم الضوء، 3 شهور هادي ما خلصتوه. كتقول فيها وانت ضاحك، وزعما كاع ما كتقاطعوه في 3 شهور حتى كدوز 4 شهور. شحال عندنا بالسلامة؟ عندكم لالا 1000 درهم فاصلة 74 سنتيم. اه اخويا بزاف راعي، واخا نكونوا كنضويو ال terrain وبزاف تاني. ها هي 74 سنتيم بقات بيناتنا دابا غا 1000 درهم. على ما يفيق راجلي ما تجي فين تلحق ال bureau تتلقاه هو وصلها. يلا دوز بخير. ولكن انا لا ونوض الخطية، نوض تمجبد لي هنا كي الروطاله، راسك يبات هنا تصبح لي هنا. نوض خلص الدورة غيقطعوه. وياك هما اصلا ديما قاطعينو. البارح قطعوه من 6 العشية حتى 12 ديال الليل. العشاء بقينا كنضهسو، ولقيت راسي ضارب النص في صباطي وكنقول مال هاد البطاطا قاصحة. دي خليني ساكت. كنت صغير كنت نخاف من الظلام، كبرت وليت نخاف من الضوء. واش تي دابا عا كتخوي في الحجرة؟ نوض خلص عاد شكي. وانا شكون غيخلصني في الثلاجة فاش قطعوا الضوء؟ وتا خويا اش كان عندك في الثلاجة باش يخسر؟ والثلج سيمانه وحنا نجمدو فيه. وراه نفسك اللي متلجه. نوض غسل وجهك قبل ما يقطعوا علينا تهلمه. وانت راك تبيرميديتي في المنطقة، واش غدوز حياتك كلها غنعاسه صلاح؟ ياك كتجري عليا من الدار حيت مونسك، والعيالات راه كيضلوا يطلبوا في رجالاتهم يبقاو معاهم في الدار وما لقاوهمش. دابا نمشي نخدم وشوفي انت مع من تناقري. يا ودي عسير خدم كي الناس، وملي ترجع في العشية راه ما نتناقروا. ما قلتي عيب، وانا نمشي نخدم. توصل 12 جيبي لي غدايا. ورا 12:30 هادي. ايه نكون تغديت صافي. سدي عليك محلك وردي البال لراسك، وإلا دق شي واحد ما تحليش ليه. تعطلت عشية عارفيني راني خارج déplacement. déplacement؟ على شنو هي الخدمة اللي غتخدم؟ ونديبلاصه بعدا وهاديك الساعة نعرفوا شنو هي هاد الخدمة. انا راه قنطت. قول يا صلاح دابا انت ان شاء الله بحول الله ملي غيدوز لك ال salaire الاول ديالك اش غدير بيه؟ مني غيدوز ليا ال salaire غناخدو ونحطو ونبقى نشوف فيه ونتحتت معاه وندي ونجيب معاه في الهضرة ونقول ليه فين هاد الغيبة ونعاود ليه اش داز عليا بلا بيه، واخا انا عارفو ما غيطولش معايا. المهم نخوي عليه قلبي. وبسم الله عليك اوليدي، انت في عار الله. شتي انت راه ما غيدوزش لك ال salaire حتى اللي غدوز ليه. انت انا راه عارف جوج الحوايج ما كيدوزوش ليا. شنو هما؟ التي وال salaire. انا ويانا ويانا. وخلص. بلاتي بلاتي اخويا، انا عمرني ما شفتك. 4 سنين وانا كنبلاصي طوموبيلتي هنا. 4 سنين وانت كتستاسيوني عندي وما كتخلصنيش وكتحل فمك من الفوق. ترى خاصني نتابعك قضائيا على هاد الاعترافات. اشوف اخويا، واحد النصيحة لله، عا خلصوا راه جلاخه. وانا ماشي جلاخه، وانا كاري الارض. كاريها؟ من عند من كاريها؟ إيه، من عند من يكرا، من عند مواليها. اسيدي انا ما كاريش الارض وغادي تخلصني. نتوما راه وليتو باغيين تاكلوا بنادم. انت شاري طوموبيل ب 20 مليون وما باغيش تعطي 10 دراهم لل gardien. الجوع. عندك شي رخصه بعدا؟ عندي الرخصه، انا راه بوراقي. ها هي الرخصه، اشتياق. وانا ما عنديش الرخصة وما كاريش الارض. ما تعاونش معايا، ما تدبرش عليا. شنو انا نمشي نشفر؟ دابا ماشي شفرة هادي ياك؟ خدمه. عرفتي اش غدير؟ راه خويا. هاك اخويا. خلص والله يخلف عليك وسير، الله يسهل عليك ولد الناس، وديما كتهلا فينا وطريق السلامه، والله يديك على خير. واش هاد البلاصة وما باقيش ترجع ليها. وتعلم تدوي مع الناس زوين. كنتي فينا هما الناس باش ندوي معاهم زوين؟ بنادم باغي ياكلك في عرق كتافك، هذا بنادم. وانت فاش عرقتي باش ياكلوك؟ ها؟ من الصباح وانت واقف هنا، دخلتي شي حاجة؟ دخلت. اش دخلتي؟ دخلت قبيلة واحد طوموبيل في الحيط. الله يعاونك يا صلاح. اسي اسي اسي، شكون اللي قال لك غسل هاد الطوموبيل هادي؟ وهي اللي قالتها لي. واش قاري شوية ولا والو؟ زيد شوف بعينك، زيد زيد زيد، ما خبينا عليك والو. هات قرا، اغسلوني. والسيدة قالت لك اغسلوني وما نغسلوهاش وحشومه. خويا شكون ضرب الطوموبيل؟ ما شتيش؟ لا سول العساس. لا انت شنو؟ انا gardien، خلصني ونقول لك. هاك اخويا، ها قول لي. واسيدي راه انا اللي ضربتها. كان كيسحبني هي من الحديد ال nouveau، ها كتقرب الحيط وكتحبس بوحدها، ساعة ما حبساتش. ولكن الحمد لله انا راه ما تاديتش، تفوت غير الراس وتجي فاش ما بغات. ولكن la faute راه ديالك، انت اللي عاطيني الساروت. واش انا عندي شي permis؟ لا لا، انت ما عندكش ال permis وانا ما عنديش العقل اللي عاطيك الساروت. طلق لينا. وما تعصبش، انت تفوت الراس. هاك اسيدي، والله يديك في طريق السلامه، الله يوصلك على خير. ديها كتبغوا تعصبوا. ها انت اخويا باش توضح لك الرؤية مزيان. سير démarrer اخويا، تهلا، سير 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 اخويا، سير سير سير. واش ملي خلصتيني ومازال غيلقى ومتبوع. هاد السيد مسكين كان غيلقاه الخير، ساعة لقاه الحيط.